السلام عليكم، نتمنى تكونوا كامل على خير وبخير. اليوم ان شاء الله نقدم لكم عصير الليمون او الحامض بالزنجبيل. نخليكم على المقادير وطريقه التحضير. كنحتاجوا 3 الحامضات اللي كيكونوا محكوكين مزيان بالشتاء. عندنا طريف ديال الزنجبيل طري، والسكر كيبقى على حسب الذوق. كنحكو القشره ديال السيترون، ولكن راه ما كنوصلوهاش لحتى الابيض، لان داك الابيض هو اللي كيمرر لينا العصير. كنحاولوا نحكو غير داك الصفر. صافي كنبقى نحك فيه على الطريقه هذه. تخيلوا معايا هذا العصير كيتشرب في البرد، كيتشرب في الصيف. صحي، وسورتو ملي كندير مع الزنجبيل كيقوي المناعه. عاوني كتير في لا بيريود ديال كورونا، شي حاجه اللي خطيره بزاف. نتمنى انكم تجربوه وتعطيوه لوليداتكم، لانه فعلا كيقوي المناعه. صافي كنبقى نحك السيترون على الطريقه هذه، وكنكمل الحكان ديال السيترون. غير انا غنوريكم القياس اللي درت ديال الزنجبيل، نتوما كتحكموا في القياس ديال الزنجبيل. الا بغيتو يجيكم حار وكتقدوا على ديك الحروره ديال الزنجبيل كثروا منه، ما كتقدوش المهم ديروا القياس عينكم ميزانكم، لكم الاختيار. صافي من بعد ما حكيت القشره الحامض والزنجبيل، كنبدا نعصر الماء ديال السيترون. تيقوني كنعاود ناكد لكم عصير خطير، تعطيوه لوليداتكم وتشربوه حتى نتوما. سورتو حنا في بيريود اللي مازالين مهددين بالخطر ديال الفيروس. حاولوا انكم تشربوا هذا العصير وتعطوه لوليداتكم وديروا فيه الزنجبيل، راه مقوي فعلا للمناعه. واكيد حنا في فتره ديال بدا كيسخن لينا الحال، نشربوا العصير كيكون بارد ومنعش. صافي ملي كنعصروا الكميه ديال الحامض ديالنا، كنكبوا على داك القشره اللي حكيت في الاول، وكنضيف السكر. انا كنضيف ني كميه ديال السكر. علاش؟ حيت هنا غادي نديرو مركز الحامض. ما تخافوش من كميه السكر نهائيا. كنديرو في اون بواط وكنخليه ليله كامله في الثلاجه. الغد ليه ملي كنجبدوه من الثلاجه كيكون على هذا الشكل هذا، طلاق فيه داك السكر ولا بحال السيرو. كنوضعوه في الخلاط. انا عندي هنايا ماء معدني، نتوما تقدروا ديروا غير الماء الروبيني. نظرا انني في واحد المدينه اللي فيها الماء ديالي في الروبيني غير صالح للشرب، الوغ كنفضل انني ناخذ ماء معدني. صافي كنزول الكميه اللي بقات من السكر من لابواط، وكنضيف الماء على حسب الاختيار. نتوما اللي كتحكموا في النسبه ديال الماء. من بعد ما كنطحنوا اكيد كندوق السكر وكنشوف واش حلو ولا مازال نزيدو الحلاوه. صافي ملي كنكتفي وكنخلطو مزيان كنصفيه على هذا الشكل. هاد العصير كيتقدم حتى في الافراح من عند لي تريتور، مي هذا فريمون شي حاجه اللي لذيذه وبيور. صافي داكشي اللي كيبقى لينا من لي شود السيترون. شوفوا اللون ديال العصير ديال السيترون كيفاش طالق. صافي كنقدموا على هذا الشكل هذا. تقدروا تحتفظوا به حتى في الثلاجه، راه ما يخسر لكم ما والو. نتمنى الا عجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا بالاراء ديالكم ولي لايك ولي بارطاج. واللي عجبته القناه متنساش الاشتراك والضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد. دمتم في رعايه الله، مع السلامه.